صباح الخير إخواني أخواتي، كي صبحتوا هانيين؟ كيف حسيتوا البارح بالزلزال؟ كلنا تخنقنا البارح. لأن القوة الزلزال وصلت حتى ل5 درجات في سلم ريتشار. كنتمنى أن بلادنا ما يقيسها حتى شي حاجة. بارك علينا الخلع ديال الزلزال ديال الحوز، بقى مأثر علينا، وبقى الكوارث لحد الآن. باقي الناس، بزاف د الناس اللي باقيين مدمرة، وبزاف د الناس اللي باقيين عايشين في الخلا، باقيين عايشين في القياطن، باقيين عايشين سميتو. كنطلبوا الله سبحانه وتعالى باش بلادنا ينجيها، وهذا الشيء هذا يكون بردا وسلاما على بلادنا. اخواني اخواتي، دائما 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 نطلبوا الله انه يحمي لنا بلادنا، وكذلك اننا نتقوا الله شي شويش باش ربي سبحانه وتعالى يحمينا من عنده. كيف قلت لكم اخواني اخواتي، القوه ديال هاد الزلزال ضرب بالضبط في النواحي ديال وزان بقوه 5 درجات. كانت بزاف د الناس اللي حسوها في المغرب كامل تقريبا، في الحسيمه، في طنجه، في تطوان، في فاس، في القصر الكبير، في جرف الملحه، في سيدي قاسم، سيدي سليمان، في قنيطره، في الرباط، في الدار البيضاء. بزاف د المدن شمال المغرب حسوا بهاد الهزه الارضيه، اللي كنتمناو ربي سبحانه وتعالى انها ما تأذيش لينا بلادنا، وانها تدوز بردا وسلاما على بلادنا. بزاف د الناس اللي اتصلوا بيا ملي انا البارح درت واحد اللايف قصير، وفي الوقت اللي كنا حسينا، لان هاد الزلزال هذا وقع تقريبا مع 11 و40 دقيقه بتوقيت المغرب، 11 ديال الليل. داك الشيء علاش بزاف د الناس ما حسوش، لان اغلبيتهم كانوا ناعسين، ما حسوش بالزلزال. بزاف الاخوان والاخوات اللي اتصلوا بي قالك لا حسينا به، وحسينا بالدار مشات وجات، وكاين اللي كيقول لك التريه تحركات، كاين اللي كيقول لك الماعن، كاين اللي كيقول لك الشراجم تخرقبوا، كاين اللي كيقول كل واحد شنو كيقول. ولكن صراحه انا والله ما حسيت بشي حاجه نهائيا، وكنت مازال ما نعستش. صراحه هي هذه، كنت مازال ما نعستش. رغم ان القوه ديال الزلزال كانت 5 درجات، يعني 5 درجات راه قويه بزاف، ولكن الحمد لله انها دازت بدون خسائر، الحمد لله. وما كان حتى شي خسائر، لا في الارواح ولا في المباني ولا في حتى شي حاجه. وحنا كنحمد الله سبحانه وتعالى على هذه القضيه هذه، ان ربي سبحانه وتعالى كيتفكرنا، ولكن كيتفكرنا بواحد الرحمه، وكيتفكرنا بجرات الودن. نوضوا توقدوا شي شويه، تعرفوا شنو راكم كديروا. كنطلبوا ربي سبحانه وتعالى يسمح لينا، وكنطلبوا ربي سبحانه وتعالى انه يتفادى علينا. وكيف قلت لكم اخواني اخواتي، النقطه اللي كانت البؤره ديال الزلزال كانت في النواحي ديال مدينه وزان، اللي كتجي تقريبا بين جرف الملحه وشي والشاون. يعني جات في واحد المنطقة اللي جبلية بزاف. هذيك المنطقة كلها جبال، كلنا اللي كان الناس اللي كيعرفوا وزان فين جات راه كيعرفوها بأن جات في الطريق ديال وزان. وهنا فين كانت بالضبط هنا فين كانت هذه البؤرة، هي هذه فين كان الزلزال. يعني كانت في واحد المنطقة اللي في جنب وزان، وكان حدا اللي حداها بالضبط، حداها سد واد المخازن، اللي اكبر سدود ديال المغرب تقريبا. هذا هو السد ديال واد المخازن، اللي كبير بزاف، جا قريب لهاد البؤره هادي ديال اللي وقع فيها الزلزال. ما جاش بعيد عليها بزاف، جا قريب منها بزاف. والحمد لله ان دازت بردا وسلاما على بلادنا. الحمد لله ما وقعش لا خسائر ارواح ولا والو. وهذه شي حاجة اللي كنحمدو عليها الله سبحانه وتعالى، أنا دازت بردا وسلاما على بلادنا. الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي.